الله تعالى وبركاته. تلاميذي الأعزاء، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا في أفضل حال. اليوم سنتعرف على درس جديد بعنوان قياس الأطوال، المتر وأجزاؤه، المتر والديسيمتر والميليمتر والسنتيمتر. حيث سنتعرف على المتر وأجزاؤه وكيفية توظيفها وإجراء تحويلات على وحدات قياس الأطوال ومقارنتها وترتيبها. وبالتالي أقترح عليكم هذه الوضعية الماثلة أمامكم. كما تلاحظون معي لدينا جدول التحويلات على هذا الشكل، المتكون من ماذا؟ من أجزاء ثم الوحدة. الوحدة الأساسية لقياس الأطوال هي المتر، والأجزاء هي الديسيمتر، سنتيمتر، مليمتر. لدينا هذه الأمثلة، سوف نقوم بتحويلها إلى الوحدة المطلوبة. لنبدأ. لدينا 3 متر و75 سنتيمتر. دائما نأخذ رقم الوحدات نكتبه في الوحدة المعطاة. بما أن هنا لدينا رقم واحد أي رقم وحدات، سوف نقوم بكتابة 3 في المتر. هنا لدينا 75 سنتيمتر. دائما نأخذ الوحدة أو نأخذ رقم الوحدات نضعه في الوحدة المعطاة. نكتب 5 في السنتيمتر، ثم نقوم بكتابة 7 نحو اليسار، تصبح 375 سنتيمتر. لكن السؤال هنا يجب علينا التحويل إلى المليمتر. دائما للتحويل نحو اليمين نقوم بإضافة الأصفار فقط حتى الوصول إلى الوحدة المطلوبة. الوحدة المطلوبة هنا هي المليمتر، وبالتالي سوف نقوم بإضافة 0.1 وستصبح 3750 مليمتر. ننتقل الآن إلى التحويل الثاني، 34 ديسيمتر و5 سنتيمتر. أكتب 4 في ماذا؟ في الوحدة المعطاة وهي الديسيمتر. أكتب 4 هنا في الديسيمتر. دائما نأخذ رقم الوحدات ونكتبه في الوحدة المعطاة، ثم نقوم بكتابة العدد أو رقم ماذا؟ العشرات نحو اليسار. تكتب 34 ديسيمتر ونكتب 5 في السنتيمتر على هذا الشكل. تصبح 345 سنتيمتر، والتحويل هنا إلى السنتيمتر. لن نقوم بإضافة أي صفر. لماذا؟ لأن لدينا الوحدة المطلوبة هي ماذا؟ السنتيمتر، وتقرأ 345 سنتيمتر، تكتب كاملة. تصبح 345 سنتيمتر. الآن ننتقل إلى التحويل الثالث. لدينا 2 متر و5 سنتيمتر. هنا كما تلاحظون معي لدينا رقم واحد وهو رقم الوحدات. نكتب 2 في المتر ونكتب 5 في السنتيمتر. ماذا تلاحظون؟ كيف هي هذه القياسات؟ ليست مرتبة. لماذا؟ لأن لدينا 2 متر و5 سنتيمتر. وحدة ديسيمتر كيف هي؟ فارغة. عندما يكون لدينا الوحدة غير متتالية مع الوحدة الأخرى أو الموالية، نقوم بماذا؟ بإضافة الصفر. دائما الفراغ نمثله بالصفر، والتحويل أيضا نمثله بالصفر. تصبح 205. الآن قمنا بماذا؟ بملء الفراغ فقط. الآن يجب علينا تحويلها إلى الوحدة المطلوبة وهي المليمتر. المليمتر نحو اليمين. سوف نقوم بإضافة 0.1 إلى المليمتر، وتقرأ 2050. 2050 ماذا؟ مليمتر. ننتقل الآن إلى التحويل الأخير. لدينا 4 متر. سنكتب 4 في المتر في الوحدة و28 مليمتر. 28 مليمتر. لدينا هنا رقم الوحدات والعشرات. دائما نأخذ رقم الوحدات نكتبه في الوحدة المعطاة وهي المليمتر. سنكتب هنا 8 وهنا سنكتب 2. ماذا تلاحظون؟ أيضا بقي لدينا فراغ، والفراغ نمثله ماذا قلت لكم؟ نمثل الفراغ بالصفر. ستصبح 4028 ماذا؟ مليمتر. لن نقوم بإضافة أي صفر إلى المليمتر لأن التحويل المطلوب هنا هو المليمتر، وبالتالي سنكتب 4028 مليمتر. من خلال هذه الوضعية نكون قد تعرفنا على الوحدة وهي المتر وأجزائها ديسيمتر، سنتيمتر، مليمتر، وكيفية كتابة. لأن بالنسبة للتحويل ليس التحويل فقط، بل نقوم بكتابة. لدينا هنا نقوم بأمرين. أمر أول هو نقوم بكتابة الصحيحة داخل جدول التحويلات. إذا كانت كتابتكم خاطئة تلاميذي الأعزاء لن تكون إجابتكم صحيحة، أو التحويل الذي سوف تقومون به لم يكن صحيح. نقوم بأمرين. أول شيء الكتابة
ثاني شيء طريقة التحويل. تذكروا معي جيدا، للتحويل نحو اليمين أو التحويل إلى الوحدة المطلوبة تكون نحو اليمين نقوم بإضافة الصفر حتى الوصول إلى الوحدة المطلوبة، وعندما يكون الفراغ على هذا الشكل نمثله أيضا بالصفر. هل واضح؟ إذا بعد التحويل قمنا بماذا؟ بالحصول على التحويل الأول. 3 متر و75 سنتيمتر تساوي 3750 مليمتر. 34 ديسيمتر و5 سنتيمتر تساوي 345 سنتيمتر. 2 متر و5 سنتيمتر تساوي 2050 مليمتر. وأخيرا 4 متر و28 مليمتر تساوي 4028 مليمتر. هل واضح؟ إذا بعد القيام بالتحويل ننتقل الآن إلى المقارنة. إذا كما تلاحظون معي لدينا هذه القياسات سوف نقوم بمقارنتها. 940 ملم و703 ملم. إذا بالنسبة لهذه القياسات سوف لم نقوم بكتابتها داخل الجدول. لماذا؟ لأن لها نفس الوحدة وهي المليمتر. إذا سوف نقوم بمقارنة اعتيادية. إذا نبدأ المقارنة من اليسار. 9 و7، رقم مئات لهذا العدد 9 ورقم المئات لهذا العدد 7. إذا هل 9 أكبر من 7 أم 9 أصغر من 7؟ بما أن 9 أكبر من 7 إذا سوف نقوم بوضع الرمز أكبر ونقول 940 ملم أكبر من 703 ملم. إذا لدينا هنا 13 ديسيمتر و24 متر. إذا كيف هما هاتان الوحدتين؟ كيف هما مختلفتين؟ إذا سوف نقوم بكتابتها داخل الجدول. إذا 13 ديسيمتر و24 ماذا؟ متر. إذا بعد كتابتنا لهذه القياسات إذا نقوم بمقارنتها. إذا لدينا هنا بالنسبة للمتر سوف نقوم بالقيام أو نتوقف على هذا الحد، لأن الوحدة لكل وحدة لديها ماذا؟ عمود على اليمين وعمود على اليسار. إذا دائما نأخذ العمود الموجود على اليمين. إذا بالنسبة ل 13 ديسيمتر إذا لتحويلها إلى المتر سوف نضع هنا الفاصلة، وبالتالي نقول تساوي بالمتر 1. لكن بالنسبة ل 24 متر بعد كتابتها داخل الجدول نرى ماذا؟ نرى أن 24 متر أكبر من ماذا؟ من 1 متر فاصلة 3. إذا مباشرة يمكنكم كتابتها داخل الجدول أو بماذا؟ بمقارنة الوحدات فقط. نعلم أن الوحدة الأساسية لقياس الأطوال هي المتر وهي الأكبر، وبالتالي سنضع الرمز أصغر ونقول 13 ديسيمتر أصغر من 24 متر. الآن ننتقل إلى هذان التحويلان. إذا لدينا 3 متر 2 سنتيمتر 302 سنتيمتر. نقوم بكتابتها داخل الجدول. نكتب 3 هنا و2 سنتيمتر هنا. إذا الفراغ كما قلت لكم بعد قليل قلت لكم أن الفراغ نمثله بماذا؟ بالصفر. إذا سوف نقوم بكتابة الصفر. ماذا تلاحظون؟ بعد تحويل 3 متر 2 سنتيمتر تساوي 302 سنتيمتر، وأيضا لدينا هنا 302 سنتيمتر، وبالتالي سنقوم بوضع الرمز يساوي. هل واضح كيفية مقارنة هذه الأطوال؟ الآن ننتقل إلى الترتيب. إذا لترتيب هذه الأطوال أو ترتيب هذه التحويلات دائما نقوم بتحويلها إلى نفس الوحدة. قبل ترتيبها نقوم بتحويلها إلى نفس الوحدة، والوحدة التي نقوم بتحويلها دائما هي ماذا؟ المتر، لأنها الوحدة الأساسية لقياس الأطوال. إذا نبدأ بكتابة هذه الأطوال. ماذا تلاحظون من لدينا 205 سنتيمتر. إذا نأخذ دائما رقم ماذا؟ الوحدات نكتبه في الوحدة المعطاة. إذا هنا ستكون 5 وهنا 0 وهنا 2. إذا 205 سنتيمتر. نكتب التحويل الثاني. قياس الثاني لدينا 3750 مليمتر. إذا هنا 0 وهنا 5 وهنا 7 وهنا 3. بالنسبة للتحويل الأخير 3450 مليمتر. هنا 0 5 4 وهنا 3. إذا بعدما قمنا بكتابة هذه التحويلات داخل جدول التحويلات نقوم الآن بتحويلها إلى نفس الوحدة وهي المتر بوضع الفاصلة. إذا سوف نأخذ العمود الموجود على اليمين نضع الفاصلة هنا ثم نقارن. إذا الترتيب سيكون من الأكبر إلى الأصغر. إذا لدينا هنا 2 متر 3 متر 3 متر. إذا العددان اللذان لهما نفس ماذا؟ نفس العدد 3 سوف نقوم بمقارنة أجزائهما. لدينا هنا جزء ديسيمتر 7 وهنا 4. من الأكبر 7 أم 4؟ بطبيعة الحال سوف يكون الجواب هو 7. إذا سوف نقوم بكتابة التحويل الأول 3750 ماذا؟ ملي
متر. ثم نضع الرمز الأكبر. من العدد الذي سيليه؟ لدينا 3 و2. من الأكبر، 3 أم 2؟ الجواب 3. إذا سنكتب 3450 ماذا؟ 50 ملي متر. وأخيرا بقيت لدينا 205 ماذا؟ سنتيمتر. إذا بعدما قمنا بكتابة هذه القياسات داخل جدول التحويلات حصلنا على هذا الترتيب. إذا 3750 ملم أكبر من 3450 ملم، و 3450 ملم أكبر من 205 سنتيمتر. إذا للترتيب دائما نقوم بالتحويل إلى نفس الوحدة وهي المتر، والوحدة الأساسية لقياس الأطوال. وكذلك أحبائي يجب أن تعلموا أن 1 متر يساوي 10 ديسيمتر، 1 ديسيمتر يساوي 10 سنتيمتر، و1 متر يساوي 100 سنتيمتر. هل واضح؟ إذا أحبائي من خلال ما تطرقنا إليه نكون قد أنهينا حصتنا لهذا اليوم، بعدما قمنا بالتعرف على المتر وأجزائه، ديسيمتر، سنتيمتر، مليمتر، وكيفية مقارنة وترتيب هذه الأطوال. وهكذا ننتهي حصتنا. أودعكم وأترككم في رعاية الله. دمتم في رعاية الله. نلتقي في الحصة المقبلة إن شاء الله. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو وتفعيل زر الجرس والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. ولا تنسوا مشاركة الفيديو مع جميع أصدقائكم التلاميذ لتعم الاستفادة للجميع. وشكرا لكم. دمتم متألقين يا أحلى تلاميذ. ولا تنسوا أنني دائما أتمنى لكم التوفيق والتقدم نحو الأمام، وأن تكونوا دائما من بين الأوائل. فأنا في انتظار جميع تعليقاتكم التي تتضمن أسئلتكم حول الدرس. إن لم تفهموا أي معلومة أو أي هدف من أهداف الدرس فأنا تحت رهن إشارتكم لكي أجيب عن جميع أسئلتكم يا أحلى تلاميذ. وفقكم الله دائما نحو الأمام. ويجب أن تكونوا دائما حريصين على أن تحصلوا على أعلى نقطة في امتحاناتكم. أترككم في رعاية الله وحفظه.